كبرى جاية وحدك لو ويا احد؟ لا وحدي. ها. شعجب؟ هي ضايجة. لا صديقه لا ضلعه؟ صديقات شنو؟ سولفي لي، انا اريدك تحكين لي بقلبي. يعني ماكو صديقة، شقد مريت بأصدقاء وصديقات فكلهم يخذلون. إيه. اليوم امشي وياك، باكر تحكين علي. تحكي علي. إيه، فماكو صديقات يعني. إيه. ماكو ثقة. ماكو ثقة. يعني هي تمشي وياك وتاكل وياك وتطلع وياك وتصرفين عليها؟ اروح من يمها تحكي علي. ومو بس هاي، تطلع يعني اشكال والوان حكي. طلع سوالف علي اصلا انا ما مسويتها. اي عافية. اي موظفة بهارات. اي. زين، هم غدرت الصديقة قريبه الك؟ اي، انطيتها سري، فاول يعني من حكيت وياها فضحتني والله. وشلون واجهتيها او وهي يعني شافتني فقالت انا اسف وما اعرف شنو، وهي طشت الخبر. شي يفيد للاسف. ليش تامنين تعطين سرك لاحد؟ انا قلبي طيب، فيعني اي واحد انطي سري. زين، اندار هيك المصور يقول زين انت يا برج؟ العذراء. العذراء، لطيف العذراء، هيك رتشيت العذراء. زين، حوراء مو اسمك؟ ايه. حوراء وين بيتكم؟ مال بيتنا بالشعب. بالشعب، وين بالشعب؟ لا لا تقولين، okay بالشعب لان عندي قرايب هناك.